مش عارف يا جماعه، في لما بنيجوا نروحوا الجيم او كده او اي صاله حديد، الناس كلها عندها عضلات الكبرياء، ومش عضلات، هي عضله واحده بتطلع فين انا مش عارف. انا مثلا واحد صاحبي كان يعني مش عامل جسم ولا حاجه، الولد ده انا بحبه تمام، قعد اسبوعين 2 بس، الولد لقيته عامل كده شخصيه تانية، وعامل كده وصوته تخن، صوته معرفش مال صوته اللي هو بيكلمني. هو بجد في ناس بتخش الجيم بتبقى متواضع وعسل وبتاع، قبل ما بيخشوا بيطلعوا شخصيه تانية. اللي حصل لك؟ طب صدى البلد جت صورت معاهم، يعني هو تلاقيه داخل مثلا اول اسبوع تمام، تاني اسبوع تلاقيه يعني ايه عنده واحده، هي بتبقى ايه بس واحده كده، انت ايه ممكن ما تلاحظهاش. تالت اسبوع بقى بتلاقيه عمل كده، تحس اللي هو عايز يقعد ساعات بقى تلاقي مثلا وانت قاعد بتتمرن ماسك دمبلين وبتتمرن بيهم، وفي مثلا واحد عاوز نفس الدمبلين دول، طبيعي يجي يقول لك ايه بعد اذنك يا كابتن